أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. كنا نتكلم عن أمور التي تسبب أن يرتقي طالب العلم. أي شخص لما يبدأ بالدروس يحب أن يصل إلى مرتبة عالية، لما تسأله أراك تقرأ وتتعلم بجد، لماذا؟ يقول: أريد أن أوقف نفسي للدين. الإنسان إذا يريد أن يصل إلى مرتبة عالية جلية بحيث يقدر أن يخدم الدين، لابد أن يراعي بعض الأمور. إذا يتوجه لبعض الأمور يصل إلى مرتبة عالية بحيث يقدر أن يخدم المجتمع الإسلامي، يخدم الناس المؤمنين. وإذا لم يهتم بهذه الأمور لم يصل إلى مرتبة كافية لخدمة الدين. ولذا قلنا لكم: أولا طالب العلم لابد أن يعرف قدر العلم، وثانيا ينتخب أستاذا بارعا مؤمنا متدينا بحيث تخرج من وجناته أنوار معنوية. الأستاذ يؤثر في الطالب. شوفوا الآن في مجتمعنا بعض الأشخاص متدينين مؤمنين، لما ترجع إلى ماضيهم ترى أنه قرأوا واستفادوا من أساتذة فحول مؤمنين متدينين أهل الله. ولما ترى بعض الأشخاص في المجتمع منحرفين يبثون الانحراف وينطقون بكلمات غير لائقة، ترى أنه أثر فيه أستاذه، ولذا يبث الشبهات في المجتمع. اليوم في مجتمعنا هذا شائع، لا يحتاج إلى الدقة أو إلى التأمل. ترى في المجتمع كثير من هؤلاء موجودين صناعتهم كصنيعة أستاذهم. والأمر الآخر الذي لا بد أن يتوجه إليه طالب العلم هي الفرصة. قدر العمر، عمر المرء لا قيمة له. يعني أنت العمر ما تقدر تقيمه، لأن العمر شيء عالي، شيء ثمين. كل يوم إذا مضى من عمرك هذه الأعضاء، هذه الشدة تنهار بحيث تصل إلى عمر إذا تريد أن تحفظ جملة ما تقدر، لأن العمر بالنهاية يوم على يوم العقل يضعف، القدرة تضعف، وقدرة الإدراك تضعف. ولذا يقول مولانا أمير المؤمنين روحي له الفداء: عمر المرء لا قيمة له. ما تقدر تقيم العمر، شيء ثمين. إضاعة الفرصة غصة. اغتنموا الفرص فإنها تمر مر السحاب. اغتنموا الفرص. شوف السحاب الموجودة على السماء شلون بسرعة تروح ما تبقى. العمر هالشكل. يا ليت الشباب يعودوا. شايفين البعض في أشعارهم؟ ليش؟ لأنه بمدة قصيرة ترى العمر انتهى. احنا الآن بهذا العمر وصلنا، تسألون منا
كيف مضت الأيام؟ نقول والله، نقول مضت الأيام كغمضة عين. ما افتهمنا شلون مضت الأيام. إضاعة الفرصة غصة، من فتح له باب خير فلينتهزه فإنه لا يدري متى يغلق عنه. عندك فرصة تقرأ درس، شباب، أستاذ جيد موجود، بالعجل اقعد، اسعد في كسب العلم. الله فاتح لك باب رحمة، اغتنم الفرص، استفيد من الأيام. لا بعدنا شباب، وقت أكو، إن شاء الله بالمستقبل نقرأ، ماكو فايدة. ما عندك بعد قدرة، ليس لك قدرة الاستنباط، قدرة الفكر، قدرة الحركة، لأن يوم على يوم أنت قاعد تضعف. هذه الملكة الموجودة في وجودك تنهار منك يوما، لا تقدر أن تحفظ شعرا. الآن أنت شباب، فرصة أكو، تريد تصير صاحب المنبر، هنيئا لك، وهذا أكبر شرف أن تنعى الحسين روحي له الفداء، بس احفظ، الآن وقته. تريد تخدم الدين في مسائل الكلامية، أحسنتم، بارك الله فيك، الآن وقته. شوف شو يقولون المخالفين، أخذ حتى تأخذ الحجة عليهم. شوف في كتبهم شنو أشياء موجودة تفيدنا وتثبت حقانيتنا، احفظهن في أي كتاب، في أي مورد. تريد تخدم الطلاب في الفقه والأصول، لك تكون جولات وصولات حتى تخدم الدين. وإلا إذا ذهبت الفرص في شبابك لم تتوفق في المستقبل، والأيام تصبح عندك يوم حسرة، لأن الأيام مضت. ترى أنه ليس لك استعدادا لحفظ الموارد، ليس لك استعدادا للتعلم كما كان في صغر سنك في شبابك. ولذا من فتح له باب خير فلينتهزه فإنه لا يدري متى يغلق عنه. هذا كلام رسول الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم. انتهزوا فرص الخير فإنها تمر مر السحاب. مولانا أمير المؤمنين روحي له الفداء ينبهكم، يعلمكم، يعطيكم الطريق الصحيح. انتهز الفرص. من الخرق ترك الفرصة عند الإمكان، يعني هذه علامة حماقة الإنسان أن له فرصة يتركه. الإمام أمير المؤمنين روحي له الفداء يقول: الله اعطاك فرصة، اعطاك مجال، اعطاك مجتمع، اعطاك إمكانات، استفيد. أنت في حوزة نجف الأشرف أو في حوزة قوم، لك هذه الإمكانية الموجودة. نعم المعيشة صعب جدا هذه الأيام، طالب العلم في ظروف جدا صعبة في قوم المقدسة، ولكن نحن كيف نعمل؟ آحدنا الله لولا نفر من كل فرقة، وعندنا صاحب الذي يراعينا ينظر إلينا وهو صاحب الزمان روحي له الفداء. ولذا نحن باطمئنان وبحب وبكل جد ندرس ونخدم الدين. ليس لنا هذه الدنيا ملاك، لا، نحن آحدنا الله إلى مأوى آخر، إلى مكان آخر، وهي يوم القيامة والجنة. آحدنا الله إلى ذلك المكان وليس إلى الدنيا. كثير من العلماء عاشوا عيشة الفقراء، تحملوا المصائب. أيام كانت تجي لفحول علمائنا في النجف الأشرف، ما كان عندهم شيء يأكلون في قوم المقدسة. فحول من العلماء الذين نصروا الدين في ريحانة شبابهم في قوم المقدسة، ما كان لهم شيئا يأكلون. نقل لي والدي
الله يرحم أمواتكم جميعا. قال أنا كنت في الفيضية مع شخص آخر، يوم أنا كنت أجهز الغداء ويوم الآخر صديقي. يوم من الأيام جيت إلى الحجرة، رجعت من الدرس تعبان، سألت من صديقي في الحجرة اليوم شنو غدانا؟ أي شيء نأكل اليوم؟ قال لي الميرزا جواد اليوم ما عندنا شيء. يقول في هذه الحالة شكرت الله سبحانه وتعالى. ليش؟ لأنه أنا أحدت الله أن أخدم الدين. في بدء التحصيل لنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس. كنت أدري الله يبتليني حتى يمتحني، يشوف أنا صادق في كلامي أن أريد أخدم الدين. ولذا أردت أن أنام، سمعت طرق الباب، فتحت الباب. في ذلك الزمان كان الناس لهم فرصة أن يدخلون للفيضية في زمان السابق، مو مثل الآن ما يخلون الناس يدخلون إلى الفيضية. يقول فتحت الباب رأيت شخص محترم، قال لي يا شيخ هل تصلون صلاة الوحشة؟ قلت لهم نعم. قال لي هذا المبلغ لصلاة الوحشة، نحن اليوم جئنا بجنازة ودفناه ونريد أن قسم من الطلبة في هذه الليلة يقرؤون صلاة الوحشة. ويقول الله سبحانه وتعالى، المرحوم الميرزا التبريزي يقول الله سبحانه وتعالى دائما، ليس فقط تلك المرة، لا، عشرات المرات صارت العيشة ضيقة علينا، ولكن وصل بيدنا من امدادات الإلهية. ولذا الله سبحانه وتعالى متكفل لطالب العلم. نافسوا في المكارم وسارعوا في المغانم. إمام الحسين عليه السلام يقول إذا صارت فرصة اسرعوا إلى الفرصة حتى تصلون إلى مراتب عالية. الله يعطيكم مرتبة العالية. الفرصة سريعة الفوت بطيئة العود. إمام الحسن المجتبى روحي له الفداء. الفرصة بسرعة تروح وما ترجع إلا متأخرا. الله أعطاك فرصة، أنت شباب، جهز نفسك، صير ملاذا للشيعة، ملاذا للمؤمنين، حتى تصبح شخصية بارزة تخدم الدين. الله يوفقنا في هذا الطريق، والحمد لله رب العالمين.